ايه الصوت الفولاذي ده؟ بقولك ايه تمام؟ انا فاكره انا فاكره يوم ما اتقابلنا بتاع حذافيره، يعني فاكره كنت لابسه ايه؟ كان عندك كام سنه؟ 9 10 سنين 9 سنين حاجه كده. كنت لابسه الارض بتاعتك في المدرسه المرايه اللي لسه من المدرسه 10 سنين. كنت لابسه ايه؟ خلي حد يكلمك صورتي معاك في المكتب بقى بتاعك في المدرسه. انت عارف اصل الصوت مش صوت بس، لازم يبقى فيه